سلام، شلونك عين؟ الله يخليك، الله يسلمك. منين؟ اني من الحرية. حياك الله وحيا الله للحرية. عيونك ملونة. ايه. يا لو خضراء لو زرق؟ زرق. ايه. الله دنيا ليل ما دا اركز بيها زين، شوية baby light انطونا خلينا نشوف عيونك. على منو عينك ملونة؟ انا على ابوي. ابوك عينه ملونة؟ إيه. الله يحفظك ان شاء الله. انت يا مواليد؟ اني 95. متزوج؟ لا والله بعدني. ان شاء الله. من وهيك؟ ايه ان شاء الله. يعني اكو زوجه بالطريق؟ ان شاء الله ان شاء الله. خطط. ان شاء الله. يا رب الله يسهل لك. الله والديك. شنو تسوي بالحرية؟ شنو شغلك؟ والله انا اشتغل حمال بالشورجه. حمال؟ ايه. صعب ولا سهل شغل الشورجه؟ حماله. صعبة. كراتين كهربائيات. صعبة والله. ايش تسوي؟ شو وقت تبلش؟ شو وقت ترجع؟ والله اطلع بال7 الصبح ارجع بال2. زين. نتمشى شوية يعني؟ ايه ارجع بال2. وراها؟ وراها انام واطلع بالليل اروح للقهوة يا جماعة. يعني بس شغل.